لاي موسفيت اللي هو يتكون من سبستريت ومن تو ويل، وعندنا طبقه الجيت اوكسايد ووراها الكونتاكتس اللي اربط عليها الجيت فولتج. فراح امثل هذا الشكل كله عباره عن تو بارالل بليتس، المسافه بيناتهن تي اللي هي ثيكنس، الاريا مال كل بليت كابيتال اي، التشارج اللي موجوده هي بوزيتيف كيو بالبليت التوب اللي هو اللي فوق، ونيجاتيف كيو بالبليت اللي هو يكون اللي جوا. فراح اعرف الكاباستنس جيت راح تساوي لي الابسولوت مال الاوكسايد ريجن مضروبه في الاريا، طبعا الاريا مال البليت الاول او الاريا مال البليت الثاني اثنين مساويات، على الثيكنس. اذا هذه هي الكاباستنس او الجيت كاباستنس اللي وحده قياسها فاراد. انت تدري كل بيرمابيلتي لازم تساوي البيرمابيلتي للفري سبيس مضروبه في الريلاتيف بيرمابيلتي، وبالتالي لماده الاوكسايد الريلاتيف تساوي 3.9، فاذا هذا القيمه هذا المقدار كله راح اقول السي جي راح يساوي لي 3.9 في ابسولوت نوت، هذه قيمه ثابته مضروبه في الاي على تي او اكس اللي هو الثيكنس. احنا نعرف انه هاي الابسولوت نوت تساوي 8.85 في 10 اس ناقص 14، الوحده مالتها فاراد لكل سنتيمتر. نعم من السؤال؟ القانون الاول فاراد، هذه وحده قياس، هذه يونت، هذا هو القانون مالتنا اللي جاي يحسب به قيمه الكاباستنس الماجنتيود مالتها. سالب 14 لا تنسى هذه اسميها جيت كاباستنس لكل الموسفيت. هسه اريد احسب الاوكسايد كاباستنس، اذا خلينا نسميها هاي 1 هاي نسميها 2، اذا الاوكسايد كاباستنس راح تساوي لي، راح اسميها سي او اكس، سي سب او اكس، هذا مختصر الاوكسايد، راح يساوي لي ابسولوت او اكس على الثيكنس. طبعا وحده القياس مال هذه الكاباستنس الاوكسايد هي فاراد على سنتيمتر تربيع. اذا الجيت كاباسترز راح تساوي لي الاوكسايد كاباسترز اضربها في الاريا، تمام؟ هذه فاراد على سنتيمتر تربيع، هذا سنتيمتر تربيع، بدنا ضربه راح يبقى لي فقط فاراد. فهذه الاي جي راح اعرف لك اياها الجيت اريا. لا تنسى الجيت اريا هنا ايش راح تساوي لي؟ تساوي لي كابيتال ال في كابيتال دبليو. لا تنسى جاي نحكي على جيت، ما جاي نحكي على كونتاكتس. لو جاي احكي على كونتاكتس اريا فلذلك راح يساوي سمول ال في سمول دبليو، بس هنا أنا جاي احكي على جيت كامله. احنا قلنا الدايمنشن مال الجيت هو شنو هو؟ العرض الويدث هو كابيتال دبليو واللينث هو كابيتال ال، فلذلك هذه الاريا مال الشانل ككل مال هاي المنطقه. بينما بالريزستيفيتي احنا ما حسبنا الاريا مال الشانل، حسبنا الاريا مال الكونتاكتس.
اللي هو small l في small w. هذا كل اللي احتاجه بالنسبه للجيت. حتى اذا خلصتوا حتى ننتقل الى الدبليشن ريجن. هنشوف بالدبليشن ريجن ايش راح يصير. يعني هسه احنا سوينا حسبنا الريزيستنس مال هذا البارت اللي هو الكونتاكت بارت، نزلنا 1 ستيب، حسبنا الكاباستنس اللي موجوده هنا بهالجزء. هسه شريد اريد اشوف شنو المعادلات اللي تحكم الدبليشن ريجن. احنا مو قلنا اذا عندنا ان واذا عندنا بي راح اكو هولز ثقوب واكو الكترونات، راح يصير عندي دبليشن ريجن. فاذا راح ننزل بعد خطوه حتى نشوف شكل الدبليشن ريجن، ايش قد قيمه التشارج، ايش قد قيمه الالكترونات، شلون احسبها، شلون اعرف الثيكنس مال الدبليشن ريجن. تمام؟ هذه عن طريق معادلات رياضيه. كملتوا؟ خلينا نشوف هسه الدبليشن ريجن. اذا الموضوع مالتنا الجكشن والدبليشن ريجن. الموضوع الجديد اللي راح ناخذه هو بي ان جكشن او جكشنز. اذا هسه راح ناخذ تو ريجن. هذه الريجن اللي تمثل لي البي تايب. تتذكر حتى نولد البي تايب شو احتاج اكسبترز اتومز، كنت ارمزلها بالان اي، وقلنا هذه الان اي شو تمثل لي؟ تمثل لي الاكسبتر اللي وحده قياسه قلنا شنو هو؟ سنتيمتر تكعيب، اللي هي وحده قياس الفاليوم. بالان تايب ايش عندي؟ بالان تايب عكس الحاله. بالان تايب عندي ان دي اللي هو الدوليشن، عدد الذرات او الدونرز، عدد الذرات المانحه لسنتيمتر تكعيب. بالمناسبه مو بالضروره بالسنتيمتر، بس احنا جاي ناخذ هسه سنتيمتر سكيل. قاعد واحد يشتغل بالمليمتر سكيل، فيصير هذا كل شيء كل الوحدات تصير نسبه للمليمتر. اذا اشتغلنا ميلز راح ناخذ كل الوحدات نسبه للمايكرومتر. اذا اشتغلنا نانو تكنولوجي كل الوحدات تصير شنو؟ للنانومتر. اوكي؟ فهسه انا بالنسبه لي الريزنبل سايز مالتي هو سنتيمتر سكيل. اوكي؟ بس ما معقوله واحد ياخذ لي اياها بالمتر سكيل. ليش؟ نعم، ليش ما ناخذها بالمتر سكيل؟ يعني ما معقوله ما شفنا انتجريت سيركت الحجم مالته نص متر، او كل اللي يشوفه هو مثلا 3 سنتيمترات، 1 سنتيمتر، نصف سنتيمتر. مو تمام؟ هذا هو البراكتيكال، يعني براكتيكلي اللي موجود. اذا هسه اللي راح يصير عندنا راح تتولد هنا شحنات بهذا الجزء. عندي شحنات شويه خلي هذه قلنا ان اي اللي هي الاكسبترز. اذا هنا بهاي الريجن قلنا راح تتكون عندي شحنات. تمام؟ وايضا هنا راح تكون شحنات اوبوزيت للشحنات الاولى. بما انه هذا بي تايب، الشحنات اللي راح تتكون يمه هي الشحنات السالبه. راح
نعرف الثيكنس، انتبهوا وياي، راح نعرف الثيكنس او المسافه من هذا البرير لاين الى اخر منطقه بيها الالكترونات راح اسميها اكس بي. اذا اكس بي هو سمك او عرض الاريا اللي تحتوي على شحنات سالبه. بالاتجاه المقابل لها ايش عندي؟ المفروض عندي شحنات موجبه، ما طول عندي ان تايب، فكل الالكترونات راح تبقى هنا، والبروتونات او الهولز وين راح تصير؟ راح تصير بهالجهه. هاي المسافه راح اسميها اكس ان. الاكس ان شو تمثل لك؟ تمثل لك الويدث اللي هو بالمتر او بالسنتيمتر، واللي يحتوي على كل الهولز. بالحالة الطبيعية راح نعتبر الشارج النيجاتيف شارج equal to positive charge اللي هو الايكوليبيوم بوينتس، نقطة التوازن او التعادل. فهاي الفرضية انا راح افرضها انه هسه ما عندي اي انحياز باتجاه السالب او الموجب، اوكي؟ بس ما اقدر اقول، انتبه، ما اقدر اقول انه الاكس ان تساوي الاكس بي. اقدر اقول انه الكوانتيتي مال هاي الشحنه تساوي الكوانتيتي مال هاي الشحنه، لكن هذا ما يعني انه الشحنات الموجبه متوزعه بمسافه او مساحه نفس التوزيع مال الشحنات السالبه. ما اقدر اقوله، كل اللي اقدر اقوله انه كميه الشحنه الموجبه تساوي كميه الشحنه السالبه. نعم. هسه اذا ما مسلطين فولتج، اذا ما عندي سورس رابطه على السيماي كوندكترز، هاي الفرضيه عندي فقط سيماي كوندكترز. هذا السيماي كوندكترز انا سويت له عمليه دوبينج تشويب، لكن ما جاي اربط عليه مصدر حتى انا الثريشولد فولتج تتحقق، وبالتالي يصير عندي تيار كهربائي، اوكي؟ فاذا 100% ما طول عندي شحنات موجبه، عندي شحنات سالبه، راح يكون عندي الكتريكال فيلد بهالاتجاه، تمام؟ اللي هو من الموجب الى السالب. اذا هذا هو عندي الكتريكال فيلد، قيمه هذا الكتريكال فيلد هو اي، وراح اعرفه انه الكتريكال فيلد. اذا ما عندي كيرنت هسه، عندي مجال كهربائي. اذا هذا كله، هذه المنطقه كلها احنا دائما شو نعرفها؟ نعرفها على اساس الدبليشن ريجن. اذا هسه اريد هذا الفيزيكال دايجرام للدبليشن ريجن، اريد اشوف الايكويشنز اللي راح تمثل لي هذا الدايجرامز، تمام؟ حتى نشوف ايش قد كونسترينتس مال الالكترونات، تركيز الالكترونات ايش قد، تركيز البروتونات ايش قد الثيكنس اللي راح تحتوي لي الكترونات، ايش قد الثيكنس اللي راح تحتوي لي هولز. بالمناسبه انتبه، شغلتين احنا جاي ناكد عليها، كميه شحنه الهولز تساوي كميه شحنه الالكترونات، هاي شغله. الشغله الثانيه عدد الهولز. شوف هنا من رسمت 2 4 6 8 10، اذا الهول 2 4 6 8 10، لازم العدد مال التشارج ايش بيه؟ بالساوي ايكوال. هاي من شروط، اوكي؟ هسه راح نكتبها هنا. اذا خلينا نقول الكومنتس الاولى it must، شوف it must مو should be، يعني لازم هذا الشرط يتحقق. have equal charge on both sides. عفوا بدي اكتب بالاحمر بس خلينا نغيره بالاسود حتى الجماعه يشوفون. equal charge on both sides. إذا الشرط الأول أنه on both sides، أنه الشحنات تكون متساوية بالاتجاه. هسه حتى أنا أسوي equilibrium، أسوي توازن، لازم إيش عندي؟ لازم انتبهوا وياي أنه الشحنة في الاريا في الاكس بي، هذا يعطيني فاليوم الحجم الكلي،
في عدد الاكسبترز يساوي لي الشحنه في الاريا في الاكس ان في الان دي. واحد يقول شنو؟ 100% الاريا مال هذا الشيت لازم تساوي الاريا مال هذا الشيت. هذه ما بيها اختلاف. التشارج او الكيو احنا قلنا بالاخير عندي تشارج وحده راح يصير فيها فلو تشينج اوف ريتس. ما عندي تو تشارجز. بالاخير اما هذا السيمي كوندكتر راح يعطيني الكترونات مع الزمن، وبالتالي راح تكون شحنة التيار شحنة التشارج سالبة، وسبب توليد التيار هو منه الالكترونات. او بالاخير راح يعطيني هورز، يعني معدل التغير راح يكون بالهورز، وبالتالي الشحنة الكلية راح تكون موجبة والتيار سببه من هو الهورز. اذا عندي شحنة واحدة، وبالتالي بالحالتين شو كتبت؟ كيو. قلنا الاريا متساويه 100%. ضاع وياي من اضرب اريا في هذا الدايمنشن يعطيني حجم. فاذا الحجم اللي يحتوي على شحنه الكيو المفروض يساوي الحجم اللي يحتوي لي على شحنه الكيو بالسايد الثاني. الاي متساويه نعم، فلذلك ايش راح اسوي لها؟ اختصرها. الكيو متساويه، لكن الاكس بي والان اكس ان ما متساويات. ليش؟ لان هذا المفروض حاصل ضرب الدايمنشن اكس ان مع عدد الدونيشن او الدونرز اوتومز يساوي حاصل ضرب الدايمنشن اللي يحتوي لي عدد الاكسبترز. فاذا هذا قل لازم هذا يزداد شويه، والعكس صحيح. نسبه وتناسب. اوكي؟ فهنا النتيجه النهائيه اللي يريد نحصلها انه الاكس بي في ال NA راح يساوي لي ال XN في ال ND. بالمناسبة هذا الكل إذا تتذكر ال XB وال XN يمثل لك الكابيتال W اللي هو ال width of channel. تمام؟ هذه راح نسميها هاي الشحنات الموجبة اللي هي الدونر ايونز، واللي هي البوزيتيف تشارج. تمام؟ اذا هي ايونات موجبة. هذه الايونات السالبة راح نسميها الاكسبترز ايون، واللي هي شحنتها سالبة. إذا هسه حتى أنا أعرف بالضبط إيش قد كمية الثريشولد فولتج اللي أسلطها على هاي الدبليشن ريجن، حتى أنا يصير عندي تيار كهربائي يروح للإلكتريكال فيلد ويصير عندي كيرنت فلو كيرنت. فراح اعرفها انه النقطة الثانية راح اعرف هذه الفولتية على انها بيلتين بوتنشال. اذا هسه نريد نعرف ايش قد البوتنشال، ايش قد الجهد، ايش قد الفولتية اللي راح اسلطها. ايونز. نعم. هسه جنرالي الايونات من هي موجوده ايش راح تولد لي؟ قلنا راح تولد لي الكتريكال فيلد. قبل هذا الالكتريكال فيلد لازم عندي فيلدز اللي هو الفاي. فلذلك راح اقول generally الايونز create an electrical field which generate
potential. دائما من عندي الكتريكال فيلد انت تدري انه البوتنشال راح اعرف لك اياه هنا هو ايش راح يساوي؟ راح يساوي تكامل الاي دوت دي ار. مرات هذا يكون الكلوز لاين انتجرال. ما طول عندك الكتريكال فيلد فاذا الجهد او الشغل المنجز لتحريك شحنه من نقطه الى نقطه ثانيه عكس هذا الالكتريكال فيلد ايش راح اسميه؟ البوتنشال. فانا هسه شو اريد اسوي؟ باوع اريد هذا هو الاكسبترز البي تايب، اريد كل البوزيتيف ايونز اللي موجوده هنا احركها الى البي تايب، بينما بالان تايب اريد كل الالكترونات الموجوده وين احركها؟ للان دي. فاذا بالنسبه للان جاي يتحرك عكس اتجاه الالكتريكال فيلد حتى له بالبوزيتيف. فاذا جاي انجز شغل، فاذا كميه الشغل كميه البوتنشال اللي لازم اسلطه على طرفي هذا السيماي كوندكتر حتى انقل الالكترونات من هذا السايد اللي هو الرايت الليفت عفوا للرايت، وبالعكس البوزيتيف من الرايت للليفت، هو راح اسميه ابسايد. اذا هذا بوتنشال، هذا ابسايد. قيمته لازم ايش تساوي؟ تساوي الثريشولد فولتج، هسه راح نعرفها. لين هذا اللين حاصل ضرب عدد ذرات الاكسبترز في عدد ذرات الدونرز تقسيم الان اي سكوير. احنا عرفنا هاي الان اي، قلنا هذه التشارج كوانتيتي، قد كميه التشارج. قد تكون التشارج مال الالكترونز او قد تكون التشارج مال الهولز. هذا نخلي له هاي الدائره الصغيره اللي تعني initial potential. اصغر قيمه للبوتنشال initially لازم اسلطها على هذا السيماي كوندكتر حتى شو اسوي؟ امرر تيار كهربائي. هذا الفي تي الثريشولد فولتج راح احسبها نسبة الى الكي اللي هو الفيزيكال كونستانت في التمبريتشر درجة حرارة على الكيو على الشحنة، واللي قلنا ايش قد قيمتها؟ احنا معرفيها هاي سابقا، عرفناها قيمتها 26 ملي فولت ات روم تمبريتشر، تمام؟ درجة حرارة الغرفة. إذا هسه بالدبليشن ريجن حتى نحسب أقل بوتنشال أسلطه، وهذا البوتنشال راح يكون انف كافي لتحريك الشحنات الموجبة من هاي المنطقة الدبليشن ريجن إلى البي تايب، والعكس صحيح، تحريك الشحنات السالبة الإلكترونز من البي تايب للان تايب ايش قد قيمته؟ ابساي نوت، هذا قيمته. اذا خلصتوا الشيء الثاني اللي راح ناخذه، ايش قد الدبليشن ويدث؟ هذا اللي يهمني، ايش قد الويدث مال هذا الدبليشن؟ اريد هذا الكابيتال دبليو ايش قد؟ اريد احسبه بالضبط ايش قد قيمته. خلصتوا؟ يتغير نعم. نعم. هسه راح الاثنين راح ندخلهم، راح ندخل الثريشولد فولتج او الفورورد مع الريفيرس فولتج. هسه راح اثنين بالمعادله، هذا اللي اريده، انا اريد معادله بحيث اذا كان بالريفيرس ايش قد هذا الويدث مال الدبليشن، واذا كان بالفورورد ايش قد انت تدري بالفورورد مثلا بالسيليكون ورا 0.7 بعد ما عندك دبليشن ريجن.
تنتهي disappear وتمام تروح die out، يعني يصير تيار وبالتالي ما عندي الكتريكال فيلد. احنا قلنا دائما من عندي الكتريكال فيلد اكو يصير عندي كاباستنس بالشانل وعندي شنو هو ديبليشن ريجن، بس من يصير مرور تيار كهربائي فالالكتريكال فيلد تنسى بعد، يجي بداله منو؟ يجي بداله الكيرنت التيار الكهربائي. فانا هسه الويث مال الديبليشن ريجن سواء بالفورورد او بالريفيرس ايش قد؟ اريد احسبها بمعادله، هذا اللي اريد اشتقه هسه. اوكي؟ اذا خلصتوا خلي امسح السبوره كلها لان احتاج احنا هسه بعدنا بالبي انجكشنز، بس نريد نعرف الجزء الثاني. هسه عرفنا البوتنشال، هذا البوتنشال اريد اعرف او يسموه البيلت ان بوتنشال اللي هو الداخلي، الجهد الداخلي للسيماي كوندكترز. اريد اعرف الويث مال الدبليشن ريجن اعتمادا على هذا البوتنشال. اذا هسه النقطة الثانية او الشيء الثاني اللي نريد نعرفه الدبليشن ويث اللي انا رمزت له كابيتال دبليو. اذا استخدمنا بويسونز ايكويشنز الاشتقاق ما مطلوب، راح راسا نعطي المعادله by using Poisson's equations راح احصل انه ال W، احنا قلنا ال W ايش راح يساوي؟ يساوي ال XP زائد ال XN. وين؟ ال XP ايش راح يساوي؟ اللي هو قلنا المساحة او الويدث اللي راح يحتوي على كل الالكترونز الموجودة بالاكسبتر سايد راح يساوي لي 2 ابسلون مضروب في ابساي نوت البوتنشال زائدا الريفيرس فولتج على الكيو مضروبة في حاصل جمع الدونرز اوتومز زائدا الاكسبترز اوتومز تقسيم حاصل ضرب. هذا كله مرفوع للأس نصف يعني السكوير روتس. بينما الاكس ان ايش راح يساوي لي؟ يساوي لي 2 ابسلون، اذا يعتمد على نفاذية المادة مضروب في ابساي نوت بلس ريفيرس فولتج في ار، شيت قيمة الريفيرس فولتج على الكيو. شوف هنا الكيو ما جاي اخذها كونستانت، الكيو حسب الماتيريالز، حسب الدوبينج ستراكشرز، حسب الدوبينج كونسترينتس، هذه كلها تعتمد عليها الكيو مضروبة في 2 ابسلون NA Q بس عفوا انا غلطنا 2 ابسلون ابساي نوت بلس بي ار في الان دي، في الان دي على حاصل جمع هنا أس نصف في الان دي على حاصل جمع هنا اللي هو ان دي زائد الان اي. هنا بالعكس راح يصير في الان اي على حاصل جمع هنا راح يصير كيو في الان دي على ان اي زائد الان دي أس نصف.
وير هسه راح اعرف لك الفي ار. اعتقد كل الكونستانت نعرفها. الان دي قلنا الدونيشن، الان اي قلنا الاكسبترز، الابساي نوت هو قلنا البوتنشال، الابسلون تفاضيه الماده. تمام. الشيء الوحيد اللي ما نعرفه فقط الفي ار. الفي ار هو is applied reverse bias، اللي هو ايش قد قيمة الريفيرس فولتج راح اسلطها على هذا التو بولز حتى راح تكبر هذه الديبليشن ريجن. لا هاي مضروبة، هذه كيو ان اي مضروبة في ان دي زائد ان اي. هنا كيو ان دي مضروبة في ان اي زائد ان دي. هسه اذا عوضنا هذه سوينا شوية مانيبيوليشن للمعادلة، الدبليو الويدث راح تساوي لك 2 ابسلون الابساي نوت زائد الفي ار في ان دي زائد الان اي على ان دي مضروبه في الان اي divided by Q. هذا الكل مرفوع ل R. هسه اذا اخذنا سبيشال كيس، اذا اخذنا السيليكون او خلينا نكمل وبعدين نعرف الكوانتيتيز مال السيليكون. كملتوا؟ هسه هنا جاي ناخذ تو سايدز في انجكشنز وعندي ريفيرس فولتج قيمتها الفي ار. دير بالك بالريفيرس فولتج انا شريط. بالريفيرس فولتج انا اذا عندي ان لازم اجي اربطه للسالب، واذا عندي بي لازم اربطه وين؟ للموجب، وبالتالي عفوا بالعكس اذا عندي بي اربطه للسالب حتى انا اجذب كل الالكترونات باتجاه السالب، وبالتالي هاي تتوسع الدبليشن ريجن. هسه راح نفرض غير فرضيه، راح اعتبر انه بحاله كون التركيز مال الالكترونات اكبر بكثير من الهولز، فراح تصير هاي الريجن هي الدوميننت، مو تمام؟ وبالتالي راح اسوي ابروكسيميشن، ما يحتاج احسبهن اثنين. راح اعتبر انه الاكس بي هي الدوميننت، وبالتالي هاي اكبر بكثير من الاكس ان. this will be negligible، اقدر اهملها فيبقى فقط شنو هذا التير، والعكس صحيح. اذا قلنا الاكس ان كلش كبيره وبالتالي هي تكون الدوميننت مسيطره، فراح يصير هذا التير نجلجبل اهمله ويبقى فقط الاكس ان، مثل ما سوينا وين؟ مثل ما سوينا بالريزستيفيتي. الريزستيفيتي كان عندنا تو تيرمز، بس احنا قلنا اذا كان الميو ان اكبر بكثير من الميو بي فراح اهمل الميو بي. هنا نفس الخطوات راح نسويها. اذا كملتوا راح امسح هذا